لذلك شم منذ القدم باللي جماعة بوتفليقة وجماعة les DAF، les déserteurs de l'armée française، مستحيل يخدموا الجزائر. لذلك وقف كالمسمار في القصعة بوتفليقة بعد وفاة بومدين وقال لهم هذا مستحيل يولي رئيس، alors que 70% من الناس اللي في المحيط تاع بومدين ils étaient persuadés باللي le successeur naturel تاع بومدين هو بوتفليقة. قصدي مرباح était parmi les rares Algériens اللي قال لهم niet. قصدي مرباح était parmi les rares Algériens اللي قال niet النزار في toutes les velléités تاعو، في la mainmise، ارادته لي باش يحط يدو على كل المؤسسة العسكريه. بهذا كلام اخر. لماذا قتل قصدي مرباح؟ الكثير من الأصوات تقول باللي قصدي مرباح قتل لأنه دار علاقات مع الإسلاميين في الخارج. الإسلاميين في الخارج هما الفيس، ما كانش إسلاميين آخر. Donc le fait que قصدي مرباح تلاقى مع les gens du Bon، أزول فلاون ذا مقرانة les Algériens ثارون تمزغا. Bon، juste يوتيوب. Bon، سمحوا لي، كيما يقول لك انا ما عنديش les techniciens، donc j'ai fait des vidéos à ma manière. سمحوا لنا بزاف. Bon، هذا كيما يقول لك العقرب هذا نتاع السطيف راني مهدي راه يطلب من العدالة تاع الجزائر باش يديروا تحقيق شكون اللي قتل المجرم نتاع قصدي مرباح. Y a pas de problème. ويا العقرب نتاع السطيف نتاع الزيتوطيين، كيفاش تطلب من العدالة تعطيك شكون اللي قتل المجرم؟ هذه الأولى، parce que نتا على بالي وين راك رايح. درك نعطيلك une vidéo، واحد الراجل مجاهد داحم ذنباش واش كان يقول على المجرم نتاع قصدي مرباح. لم يستغرب محمد إيزوباش ابن بلدية فريحة بولاية تيزي وزو وأمين أسرار الراحل حسين آيت أحمد، لم يستغرب من انشغال شخصية أحزاب الموالاة في مدح الراحل. في مدح الراحل حسين آيت أحمد بعد وفاته، وقال أن نفس الشخصيات ستتسابق يوم جنازته في رفع صوتها لمدحه والإشادة به، في محاولة منها لتغليط جموع المعزين حول حقيقة نضاله ومعارضته للسلطة. تفاصيل أوفى في ميكروفون الزميل حسن زيزي. جيتم أشتموت وزرع واديرو زيد شغراكية يبقى أسيد شكرون مليح مليح، أسيد شكرون والناس تنتقاشوش باش تهضروا في الناس وتسجل. انا يمدوكريش تهضروا في الناس، خاطر ما هضر يمدوكريش ديال شي الحسين داقشين هذا يخرج يحيى الشكر يتحمل جد يحيى ويشعمي هذا، يعني لقد نروي رواية هو يقبل هذا الشقية اش تقليفن وحملني ونقاش كشر الحكومة وتحملنا غير علاونيش ونتحمل كان لا نمدح بك نتشمع شغرة. دمحند استذكر أيضا مع شروق نيوز الأيام التي أمضاها مع الراحل آيت أحمد، وبدأ تأثره واضحا حينما عاد بنا إلى اليوم الذي شتم فيه حسين آيت أحمد من قبل الراحل قصدي مرباح لما كان في السجن، مضيفا أن الزمان قد أعطى الحق لحسين آيت أحمد. يريد مرباح رحمه الله بشوية كي يقدم يمي يروح يدير الحبس شوية يفسد اش ما رجع من الصيحة شو دي قليل عليك فوق الدنيا. Bon، هاي لك يا العقرب نتاع السطيف اللي تغلط في الناس، تكذب على الناس. Donc دا أحمد هذا. راه يحكي على قصدي مرباح نهار اللي راح زار حسين آيت أحمد في الحبس. قال له قصدي مرباح لحسين آيت أحمد، قال له انت ما تسواش حتى بصلة خامجة. شفت يا العقرب نتاع سطيف، يا الكذاب، يا المنافق، انت دروك هذه الأغنية جبتها على قصدي مرباح، تطلب من العدالة الجزائرية يتحققوا شكون اللي قتل المجرم نتاع قصدي مرباح، parce que وليد اخت قصدي مرباح راه يخدم مع الرشاد سليم اللايبي. شفت يا triple يا mille visages، يا ال perroquet، يا الخبيث، يا العقرب، شفت où sont les défauts نتاعكم. انا pourquoi je me mêle de toi؟ Parce que راك تغلط في la jeunesse نتاعنا، راك تغلط في la jeunesse نتاعنا. Ça m'intéresse pas de parler de toi، ça m'intéresse pas، بصح ما تغلطش، ما تكذبش على la jeunesse نتاعنا. كذبوا علينا بزاف بزاف، ما بقاتش هذيك، ما بقاتش هذيك. بدل بدل، il faut changer، sinon انا je vais pas me taire، parce que انا فقت لك. انا personnellement، انا بالنسبه ليا ليك انت، لو كان تقول لي السبت العشيه غدوه الحد ما نمنكش، نروح نسقسي، نروح نسقسي السبت العشيه غدوه الحد نروح نسقسي، ما نمنكش. انا على بالي واش راني نقول. اسمحوا لي من فضلكم، دالة هذا النظام خاوتي، لازم le Y يولي في ال minimum وال X يطلع في ال maximum. الحراك لازم يفطن ولازم يعود للشارع لكي يسقط تبون وجماعته، لكي يسقط الكاسكيطة كما أسقط بوتفليقة والكاسكيطة القديمة. لازم يسقط هذه الدولة العريقة التي طمت في بلادنا وأصبحت عاجزة على أن تحل مشكل تاع مرضى جزائريين. راهم يدزو بينا خاوتي، راهم يدزو بينا ويجيبوا بينا الوقت، ومن يدري لعلنا نعيش نفس السيناريو تاع بوتفليقة. يقولوا لنا بلي هذا الرئيس هو كاع في ستي ما تمنوش يا الشعب تاع الجزائر. هذا العقرب راه يقول لكم لازم الحراك يرجع. دروك الزيتوطيين هذو راهم ضد فلسطين. غاني ما قال لكم واش دخلنا في فلسطين وبوليزاريو، وقال لكم شعب واحد المغرب، بصح ما زادهاش شعب امازيغي واحد. ما قالكمش المغرب l'Afrique du Nord شعب امازيغي، ما يقدرش يقولها، ما يرقدش الا قالها، راه كي المهبول. هذا c'est un traître، هذا c'est un matérialiste، هذا جيعان. ودرك راه كيقول، راه يقول لكم يرجع الحراك. الحراك يلا قرب نتاع سطيف، الشعب نتاع الجزائر فاق لكم. الحراك الشعب نتاع الجزائر فاق لكم. شعب الجزائر ما بغاش يبيع la terre amazigh للترك يا الزيتوطيين. ها هو علاه ما يرجعش الحراك en ce moment. فاق لكم vous trompez de société، la jeunesse algérienne، les fils de ثمزغا الراون تمزغا، ils sont doués. فاق لكم يا الزيتوطيين. يا غاني مهدي كي تهضر على يا العقرب نتاع الصيف، كي تهضر على الكاسكيطة، كاسكيطة بلادك الكاسكيطة، راهم يبوسيو أردوغان، راه يعطيك تشكات باش كيما يقولوا لك تهبط المعنويات نتاع الكاسكيطة نتاع l'Algérie. العسكر نتاع l'Algérie il est en train de défendre la terre amazigh. كي نتا كي الزيطوطيين on vous défie العسكر de l'Algérie، العسكر نتاع la terre amazigh ماشي نتاع أردوغان، والعسكر اللي كيما يقولوا لك راه ما راش يرقد باش ما تدخلوش نتوما les faux islamistes الارهابيين الزيتوطيين من الترك من مالي. راكم ال projet نتاعكم باش تدخلوا من مالي راه باين. donc العسكر تاع l'Algérie تروان تمزغة، ولاد امازيغ، ولاد امازيغ، ونقولوها اليوم tous les Algériens ils vont le dire، tous les Algériens ils vont le dire. مدنية ماشي إرهابية، مدنية ماشي mercenaires. خلي العسكر في بلاصتو. العسكر c'est nos frères amazighs, ils sont en train de défendre la terre amazigh. 99,99% de l'armée algérienne il est amazigh, il est amazigh. Tu veux récupérer tout, tu veux récupérer tout. دروك راك تهدر العسكر تاع الجزائر اللي يجيب soi-disant الرؤساء نتاع بوليزاريو يسكروا في club، كيما يجيبوهم يسكروهم يعطيو لهم دراهم. راك تخمج في l'Algérie c'est tout. وعلى ما تهضرش على la Turquie اللي راهي تدعم في المغرب et pourtant elle est loin. هيا واش من حق la Turquie اللي عندها باش تدخل روحها في المشكل تاع الماروك وبوليزاريو؟ Pourtant nous sommes tous des frères. حنا on est pas racistes. Moi je suis pas contre les Marocains, je suis pas contre Polisario, je suis contre personne. حنا على الحق. واليوم تهضر على العسكر تاع الجزائر وتجبد بوليزاريو جابوا 2000 طوموبيلات باعوهم les Algériens ما عندهمش كواغاط. انت tu récupères tout. انت الكورونا فيروس راهي حرقت l'Algérie، الناس راهي تموت من الصباح حتى العشية. و pour faire manipuler le peuple tu parles des voitures de moins de 3 ans. وعلاش ما يخليوكمش تجيبوا طوموبيل من la Suisse pour 2000 euros ولا 3000 euros؟ La preuve, vous êtes un opportuniste. Tu parles des voitures de 3 ans en ce moment. مسكين قال لك انا l'architecture نتاع الحراك الاحرار. يا اخي كافير، والله والله franchement اخويا ربي يجيبها لكم في صحتكم parce que vous êtes les ennemis de la terre amazigh. ويلا راكم رجال كيما راكم يا الزيتوطيين. رحماني qui dit l'Algérie est massinissienne amazigh, il vous défie. تروحوا ديروا معاه un débat, il vous défie. كيما راكم يا الزيتوطيين يا الكذابين. مسكين مسكين قال كيدير مؤتمر صمم في برلين. اخي ال perroquet، اخي كيما يقول كان imbécile يا اخي والله ما تحشم. Mais moi je pas يا العقرب دير واش تحب. اللي كاينه نقولها، تطلب من العداله الجزائريه تجيب شكون اللي قتل المجرم. كيفاش واحد مجرم تطلب العداله شكون اللي قتلو؟ OK، مجرم يتقتل، c'est normal. وانا جبت لك دا حمد، هاو قال لك لو كان ما هربش حسين آيت أحمد من الحبس الله يرحمه، بومدين وقصدي مرباح رايحين يقتلوه. هاي ليك la vérité. Donc قصدي مرباح بومدين c'est des مجرمين numéro 1. نتا راك تدافع، راك صرات لك 4 saisons في الساعة. الشتاء، الريح، المطر، الثلج، كلش في ساعة. انت راك كي المهبول و vous êtes perdus كيما يقول صابليت، ما بقى لكم والو. انا حالت كي تهضر الشعب تاع الجزائر i grec، x، 20 mètres carrés، 200 mètres carrés، هما شكون يفهمك؟ شكون يفهمك؟ Tu es malade. و la terre amazigh، on va sortir la Turquie. والله ما تدخل يا واحد ال traître مسكين مسكين، راح l'Algérie plus de 15 fois ولا 10 fois. وهو كان يضرب زعما في ال système هذا، واش قالوا في ال journal، كان يوري les étudiants تاع l'Algérie واش ياكلوا في l'université، يوري البيض، الكاشير، زعما راهم مساكن ما ياكلوا والو. وناس les Algériens كاع على بالهم راك تخمج l'Algérie sur l'échelle mondiale. المشكل تاع اللي راه في الجزائر، les Algériens يعرفوا خير منك parce que انت راك عايش في la Suisse و ta présence en Algérie pour être président راك غلط، tu es malade. La présence de l'Algérie pour être un président، tu es malade. دروك نوريكم فيديو يا خاوتي، والله راني انا هبلني، هاي دارها في الصيف، انا هبلني. شوفوا يعني كي نقول لك c'est un comédien، c'est un comédien، un comédien stupide. هاي لك. دينار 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 دينار، شكون قال دينار؟ شكون قال دينار؟ شكون قال دينار؟ دينار دينار دينار، شكون قال دينار؟ شكون قال دينار؟ شكون قال دينار؟ شكون قال دينار؟ ما دارش والو، ما دارش يا صاحبي. دينار دينار، سومونيش شحال اخويا؟ سموني شويه، سلام عليكم. كيما عطاونا اخويا؟ كيما عطاوكم؟ ما عطاونيش. كيما سمو؟ كيما راهو. يرحم والديك. دينار دينار دينار. دروك هذا c'est un comédien، normalement يروح يلعب مع الحاج الخضر، وإلا قبلوا الحاج الخضر. دروك هذا يرحم والديكم باع l'Algérie entière، راه يخرج غير السرار نتاع l'Algérie، دينار دينار دينار، ويدير la vidéo كيما هذه في يوتيوب باش يشوفوها كاع الناس. هذا دروك العقرب نتاع الصيف، يا les Algériens، يا les vrais Algériens تمنو هذا، والله غير كذاب، غير منافق، غير traître، وما يصلح لوالو. هادو دروك يرحم والديكم pour construire l'Algérie de demain. هيا فهموني، avec des gens pareils، كاين اللي كيما يقولوا لك des comments في الفيسبوك نتاعو يقولوا له راني مهدي président. ارواحوا دروك وين رانا رايحين بالعقليه هذه، راني مهدي président avec la vidéo هذه. Imaginez على 20 توريها وليد وليدك او ال président تاعك كيفاش يقول دينار دينار، qu'est-ce que ça veut dire؟ De toute façon الزيتوطيين ماتوا en Algérie، on est là à les battre، on va pas se taire. Vive la terre amazigh، vive la terre Massinissa، vive notre armée bien sûr parce que c'est une armée amazigh. كاين رجال فيها، كاين فحوله فيها، بالك يغلطوكم هذو المنافقين الزيتوطيين les esclaves de القطر واردوغان. اليامات هذو راهم ضد فلسطين، incroyable. ثاني ميرث نون à la prochaine vidéo. سمحوا لي انا la vidéo نتاعي كيما انايا كيف كيف.